ذاك الله رب العالمين، ذاك الله إله الأولين والآخرين، ذاك الله الموصوف بصفات الكمال والجمال، ذاك الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ذاك الله رب السماوات والأرض وما بينهما، فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ذاك الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. ذاك الله. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ذاك الله. ذاك الله. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ذاك الله. لا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. ذاك الله. ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين. ذاك الله. ذلكم الله ربكم، فأنى تؤفكون. ذاك الله. ذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تؤفكون. ذاك الله. الله لفظ الجلالة وأعرف المعارف وأجمل الكلمات وأجل الحروف، هل تعلم له سميا. ذاك الله المتفرد بالإنعام، المتفرد بالإنعام، لا منعم لنا إلاه، ولا رازق لنا سواه. الله. قل الحمد لله. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون، أمن خلق السماوات والأرض وأنزل
أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين ذاك الله ذاك الله الذي من دلائل عظمته آلاؤه ونعماؤه على عباده أسبغ عليهم النعم ظاهرة وباطنة هذا إن دل على شيء فإنما يدل على عظمة الله تبارك وتعالى لذا يقول الله عز وجل أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعون أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين وبعد أن ذكر امتنانه بهذه النعم بين أنها دليل على عظمته فقال فسبح باسم ربك العظيم فسبحانك اللهم ما أعظمك سبحانك أبدا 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 ذاك الله الذي كل يوم هو في شأن ولا يشغله شأن عن شأن يفرج كربا ويغني فقيرا ويفقر غنيا ويرفع قوما ويضع قوما يهب ملكا وينزع ملكا قل اللهم
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ذاك الله الذي يسمع الدعوات باختلاف اللغات واللهجات وعلى تنوع المسائل والطلبات فيجيبها. سمع نبيه يونس فأجابه وآنس فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فكان الجواب فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وسمع نبيه أيوب فأنجاه من الكروب رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فكان الجواب فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وسمع نبيه زكريا فوهب له يحيى هاديا مهديا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فكان الجواب فوهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. وسمع نبينا محمد فنصره وسدد إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. يا رب يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يهجأ للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من خزائن ملكه في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمعُ.